تقول ابنتي: لما رأت طول رحلتي سفارك هذا تاركي لا أبا لي. تقول ابنتي وتعيد: هل الأرض واحدة أم سوى الأرض أرض لها قمر نابت في بلاد تطل على بيت جد بعيد؟ أقول لها: ما لها من نجوم وسقف تعشعش فيه الغيوم وحقل نشيد؟ تقول: لها كل هذا البهاء؟ أقول: لذلك صعب عليك الوصول. تقول: على دفتري نخلة لست أفهم منها سوى ما تكرر كل مساء. أقول: على صفحات قلبك شاهدت رسم نهار وحيد يحلق نحو السماء. تقول: لماذا المسافات مقفلة والحقائب مفتوحة للأنين؟ لماذا الجوازات مختومة بالحنين؟ أقول: لا شيء غير بكاء البحيرات والريح سوداء والشمس طين. لا شيء لا شيء غير السماوات والأرض والشوق في كل حين. لا شيء لا شيء غير صفير السفين وأرجوحة في العراء تعلو وتهبط تعلو وتهبط ثم تحط على سلم لبيانو حزين.